أهلا بكم مشاهدينا في برنامج العيادة. أنا معكم كندا شاب، سأرافقكم أسبوعيا في هذه الأوقات لنستعرض سويا آخر أخبار الصحة ونناقش مع أطباء مختصين بعض الحالات الطبية وأسباب انتشارها. اليوم في فقرة تحت المجهر سنتحدث عن آلام الرقبة، فابقوا معنا. يعاني كثيرون من آلام الرقبة أو صعوبة الحركة بسبب الإصابة أو الإجهاد أو حتى الالتهاب، ومن المعروف أن الحماية المتوفرة للرقبة أقل من بقية الحبل الشوكي. دعونا نتحدث أكثر عن الموضوع ولكن بعد مشاهدة المادة التالية. تعتبر آلام الرقبة أقل شيوعاً من آلام الظهر، ومع ذلك فهناك ملايين البشر ممن يتعرضون لهذه الآلام. تنتج آلام الرقبة الحادة في الغالب بسبب إجهاد عضلات الرقبة أو النسج الأخرى أو تمزقها، وقد تحدث هذه الحالات بسبب تعرض الرقبة لحوادث أو حركة مفاجئة أو النوم بوضعية غير صحيحة. ومعظم الأذيات الخفيفة على الأربطة والأوتار أو العضلات في الرقبة قد تشفى لوحدها مع الوقت خلال عدة أيام، ويمكن معالجة هذه الحالات باستخدام الكمادات الباردة أو الحارة أو الأدوية أو المعالجة الفيزيائية، ولا بد من مراجعة الطبيب عند استمرار الألم أكثر من أسبوعين، أو في حال ترافق ألم الرقبة مع ألم شديد في الذراع أو مع تنميل أو خدر في اليد، لأن هذه الأعراض قد توحي بحالة معينة قد تحتاج لعناية خاصة. وللحديث أكثر عن هذا الموضوع مشاهدينا معي في الاستوديو الدكتور محمد فؤاد إبراهيم، استشاري جراحة المخ والأعصاب. أهلا وسهلا فيك دكتور معنا اليوم. دكتور، آلام الرقبة ممكن تكون كتير لها أثر على أنه الشخص يعيش يومه بشكل طبيعي، فإلى أي حد ممكن تعيق آلام الرقبة أو هاي الآلام بشكل عام ممكن تعيق حركة الشخص خلال يومه بشكل طبيعي؟ هي طبعا ممكن تبقى مشكله كبيره آلام الرقبه، يعني هي القصه دي هي من اكثر الامراض شيوعا، وخصوصا في الوقت الحالي ده الناس كلها قاعده في البيوت، معاها قاعده على الموبايل، على اللابتوب، على البادز، على كده قدام التلفزيون، نوم في اوضاع مش لطيفه. كل الحاجات دي ممكن تؤدي الى آلام في الرقبه. الآلام عاده بتكون طالعه من العمود الفقري العنقي او من العضلات المتاخمه ليه او الاربطه والمفاصل بتاعه الرقبه اللي احنا بنسيء استخدامها بطريقتنا، وبعديها الحاجات دي لما بتتعب بسبب ان احنا بنسيء استخدامها بتبتدي يحصل لنا آلام. ده بنتكلم في الحالات البسيطة، ودي لو لم يتم علاجها من بدري ممكن بعد كده تتفاقم وتبتدي توصل لمشاكل كبيرة تحتاج تدخلات مننا في يعني جراحية وما شابه ان شاء الله. يعني ممكن دكتور يوصل الألم لدرجة انه الشخص ما يقدر يكون مرتاح بتحريك رقبته؟ طبعا ممكن الرقبة بيبقى الألم، بس ممكن يبقى الشد جامد في العضلات، وممكن توصل ان الرقبة يعني يحصل فيها نوع من انواع الاعوجاج على ناحيه معينه، انها تفضل ويحصل زي ما بنسميها كده اللي هي بنسميها تورتيكولس، ان الرقبه تيجي على جنب معين وتفضل ثابته على هذا القرار بسبب السبازم الجامد في العضلات. وممكن تبقى الام مزمنه عاده، او الام زي المريض بيحس بيها بصوره حرقان، بصوره شد في الرقبه او في الكتوف او ما بين العظمتين بتوع لوح الكتف ورا الظهر هنا. آلام الرقبة إذا مرتبطة بس بالعمود الفقري وبالأكتاف، أو ممكن تكون مرتبطة بشيء ثاني؟ ممكن توصل لحد الدراع، يعني ممكن تبقى مصاحب ليها آلام تنزل في الدراع المريض، أو تنمل أو خضر في الأطراف بتاع الأصابع، ده لو الموضوع متطور أكتر من كده. ما بيؤدي لوجع راس؟ آلام الرقبة هي ما بتنعكس على الراس؟ تنعكس، إن بتحصل ممكن يحصل نوع من أنواع الصداع، بيجي دايما عادة في خلف الراس، وممكن يسمع شوية لقدام، وبتيجي مثلا ممكن يكون عادة بيحس بيه المريض أول ما بيصحى من النوم الصبح، بيحس بوجع شديد في خلف صحيح. الراس، ويحس ان زي حاجه مكتفه راسه كده. صحيح. طب دكتور، الاسباب المباشره لهي الالام شو؟ اول حاجه الاوضاع الغلط. احنا دايما بنتكلم في اول حاجه اللي هو مثلا الناس الموبايل احنا دايما بنحطه تحتينا هنا ونقعد نبص عليه كده، ده بيخلي رقبتنا تتني لتحت، ودي مش حاجه لطيفه. صحيح. الموبايل المفروض يجي قدام عينينا، يبقى بحيث ان انا استخدم عيني ان انا ابص، مش ان رقبتي تنزل. يعني بطلع الموبايل لعند عيني، ما انا اللي بنزل لعنده. بالظبط. او الكتاب،
بقرا كتاب لازم برضو يبقى قدامي. اللابتوب والكمبيوتر والكلام ده واحنا قاعدين بنشتغل في اشغالنا او قاعدين حتى وركينج فروم هوم دلوقتي، لازم احط الكمبيوتر على مستوى الشاشه، تكون على مستوى عينيا، ان انا اقدر اسند دراعاتي وانا شغال، ان انا بشتغل كده اهو مش بشتغل كده اهو، لان تعليق دراعي في الهواء يخلي وزن دراعي متحمل على كتفي وعلى رقبتي فيشد العضلات بتاعتي زياده. فلازم ابقى ساندهم. لازم احط الكمبيوتر قدامي، بزق الكيبورد وارفعه شويه بحيث ان انا استخدم عيني ان انا اشوف الزراير، مش ان انا اتني رقبتي. المونيتور قدام مستوى عيني، ده الطريقه الصح، وابقى قاعد ساند ظهري وقاعد في طريقه كويسه، وخصوصا اذا كنت هقعد فتره طويله بعمل ريبورت بعمل حاجه قاعد على الكمبيوتر، فلازم اقعد في وضع مناسب لجسمي. النوم، المخده بتاعتي لازم تكون يابسه شويه وتكون حجمها كده، بحيث ان انا وانا نايم على جنبي لا تبقى رقبتي مرفوعه ولا صغيره. المرتبه اليابسه بتعمل سبورت للعمود الفقري. الفرشه تكون طبيه بحيث انها تسند عضلاتي وانا نايم. الحاجه التانية برضو اللي دايما بننساها، النوم على الصوفة والكنبه بالليل واحنا قاعدين بنتفرج على التلفزيون. صحيح. بتلاقي المخدات بتاعت الكنبه طالعه ونازله، بتلاقي المسند بتاع الصوفة عالي، فتلاقي الواحد حاطط رقبته في وضع غلط لفترات طويله. صح. كل الحاجات اللي دي بتخلي الواحد يبقى اوضاع غلط. نبطل الاوضاع الغلط دي. تاني نقطه، لازم نعمل تمارين لرقبتنا. يعني لو انا اصحى الصبح زي ما المفروض ان احنا كلنا دلوقتي احنا قاعدين شو في البيت. هي التمارين بالضبط دكتور؟ تمارين، ابسط تمارين موجوده اللي هي ممكن الواحد يرفع رقبته وينزلها، يجيبها يمين وشمال، يجيبها كده، يعمل لها ستريتشنج، يزق بايده، يزق رقبته بايده، يعمل تنشن تونينج للعضلات، يجيبها لورا، يزق عليها لتحت. ده بيساعد ان التون بتاع العضلات يحصل، مع التمارين السويديه الطبيعيه اللي انت المفروض تعملها كل يوم. اساليب الوقايه هي رح نرجع نحكي مع حضرتك عنها اكثر بالجزء الثاني من حلقتنا، لكن بدايه دكتور بس بدي اعرف منك شو هي يعني فيزيولوجيا هي الحركات الغلط او هي النوم الغلط، شو الشيء اللي بتحسه بالجسم؟ العضلات بتتعب من الوضع الغلط، وكمان بتأثر على المفاصل وعلى الغضاريف بتاعت الفقرات العنقية، فبالتالي الحاجات دي بيحصل فيها التهاب، فبالتالي بيحصل نوع من أنواع السبازم اللي بيحصل في العضلات دي، فبالتالي بتبتدي ما تتحركش كويس وتعمل ألم يسمع في كل المنطقة اللي هي المنتخبة دي. طيب دكتور، يعني كنت عم تحكي عن الفرشة وعن المخدة، من تجربة شخصية بدي أحكي لك إنه مثلا أنا فرشتي بضلني يعني بنام عليها دائما، فجأة بقوم من النوم بلاقي إنه إيه المخدة زعجتني، المخدة ما ريحتني، رقبتي عم توجعني، شو السبب؟ أنا بحاول دايما إن أنا أنام في الوضع الصح، وأحاول أعود نفسي على إن أنا أنام الوضع الصح ده، لأن أنا لو بنام صح مش هيحصل لي مشاكل بعد كده. وتاني نقطة ان انا اخلي عضلاتي دي تبقى قوية بحيث انها تستحمل معايا ان المجهود اللي انا بعمله لها طول النهار. ده اللي انا محتاجه ان انا اعمله عشان ما اخشش بعد كده في مشاكل انا مش عايزين نخش فيها كلنا ان شاء الله. طيب كمان دكتور، بنسمع مرات من تجارب اللي حوالينا انه في شيء اسمه مثل ضربة هواء، قامت مثل مسكت رقبته ما بقى قادر يحركها، لانه مثلا كان عم ياخذ دوش كتير حامي، طلع لبرا على الاي سي او على المكيف. ده برضه بيكون شد في عضلات الرقبه. ده بيكون شد في عضلات الرقبه، بس ده عاده ما بيحصلش لاي حد. عاده بتكون الرقبه بريديسبوزد، يعني انها جاهزه لانها يحصل لها مشكله. فبالتالي هي المشكله كانت موجوده، ومجرد اللي هو التغيير من السخن للساقع ده ادى ان يحصل زياده في الشد العضلي بتاع الرقبه في لحظه معينه، فبالتالي تفاقمت المشكله. بتبقى دايما يعني زي ما بيسموها كده القشه التي قسمت ظهر البعير، يعني بتبقى في مشكله بس هي مش القشه دي هي اللي عملت اوكي. طيب دكتور، ممكن تكون آلام الرقبة هي مرتبطة بآلام ثانية بالجسم؟ يعني بهدف توضيح الفكرة أكثر، ممكن يكون أي جزء من جسمي عم يوجعني يؤدي لوجع بالرقبة لاحقا أو لا؟ وجود أي حاجة من داخل الرقبة زي الغدد، زي الأحبال الصوتية، زي المريء، زي الكلام ده، كل ما هو موجود في الرقبة ممكن يؤدي إلى مشاكل في الرقبة أو آلام داخل منطقة الرقبة دي كلها. لكن اللي احنا بنحكي عنها أساسا اللي هي دي اللي احنا خايفين منها خصوصا اليومين دول، اللي هي آلام أسفل الرأس والرقبه من ورا والكتفين وما بين الكتفين. الحته دي هي دي اللي احنا بنتكلم عليها، اللي هي تابعه للعمود الفقري، لكن طبعا ممكن الالام الرقبه تيجي من اي حته ثانيه. طب دكتور، المساجات اللي بيحكوا عنها انه او طريقه كيف بتحرك عضله الرقبه، كيف بتظبطها، يعني هي الاشياء انا بصراحه مش كثير بفهم فيها، مشان هيك بدي افهم من حضرتك عن هذا الموضوع يعني. طيب
احنا نتكلم ان هو المريض جالي بآلام في الرقبه، بنشوفه بنكشف عليه عادي وبنشوف التاريخ المرضي زي ما بنعمل مع المريض. لو لقينا فيه مشكله ما بنعمل له اشعاعات نتاكد على الفقرات بتاعته، والعلاج بعد كده بيكون لو هي الحاجه بسيطه بيبقى العلاج مساله دواء خفيف، بسط عضلات، شويه مسكن، دهيان، قربه سخنه، تقليل الحركه، ممكن يلبس الرقبه. بعد كده العلاجات الطبيعيه بقى دي حاجات كتير، منها اللي هو المساج، منها التحفيز الكهربائي، منها الالاينمنت بتاع الفقرات عن طريق مثلا في بعض الحالات بنحتاج لها كايروبراكتور اللي هو بيعدل وضع الفقرات وبيعمل لها زي طقطقه للفقرات وكلام من ده. وحاجات تانية كتير زي الليزر، زي التنس ماشين. كل الحاجات دي بتستخدم عشان تحسين العضلات. والمانيوال المانيوال ثيرابي في اوقات كتير زي اللي انت حضرتك بتتكلمي عليه، المساج اللي هو بيسموه ديب تيشو او مانيوال ثيرابي، وما قريبين من بعض. بيتم ان هو بيعمل زي بيفك العضله من بعضها، فبالتالي المريض بيستريح من السبازم الشديد اللي بيبقى حاصل في العضله دي. طيب دكتور، ممكن يكون في تفاوت بدرجات الالم للرقبه؟ طبعا الحاجات البسيطه اللي احنا بنتكلم فيها دي كلها عاده الالم السكور بتاعها بيبقى قليل، فبالتالي بيبقى مع شويه دواء وشويه علاج طبيعي وحاجات من هذا القبيل بتكون الامور سهله. لو الالم شديده قوي والبين سكور بتاع المريض ده عالي، في الحاله دي لازم بنحتاج نعمل فحوصات اعلى، لان ممكن يكون عنده انزلاق غضروفي مثلا ويحتاج تدخل جراحي، او يحتاج مثلا تدخل لعلاج الالم عن طريق مثلا ابره في الظهر او ابره في الرقبه يعني من وراء، او ان احنا ممكن نحتاج نعمل عمليه صغيره من هنا كده نصلح له بيها المشكله اللي عنده. كيف بتتم العمليه هي؟ شو الاجراء اللي بتاخذوه؟ هي العمليه دي تعتبر الستاندرد بالنسبه للغضاريف اللي بتاعت الرقبه. لو في حد عنده غضروف منزلق او حاجه بنفتح فتحه صغنونه من هنا، بنخش لحد العمود الفقري، بنتعرف على الغضروف اللي تعبان وبنشيله جزء في جزء، حاجه بسيطه خالص، وبعديها بنركب مكانه غضروف صناعي يحل محل وظيفته، وبعديها بنخرج وبنقفل الجرح. عاده بيبقى جرح بتاع 2 سم من هنا وبيتقفل تجميل، فما بيبانش اصلا بالنسبه للمريض، والمريض بيمارس عادته الطبيعيه بعدها بيومين 3 يعني نقول اسبوع عشان نطمن برضو ان احنا كل حاجتنا مظبوطه. طب دكتور، انت ممكن تعرف شو هو المرض بالذات من درجه الالم اللي عم بيحس فيها المريض؟ ده جزء من الموضوع، ان احنا نشوف درجه الالم بتاع المريض، وتاني حاجه الكشف عليه. لما بكشف على المريض بشوف في حاجات معينه لازم اشوفها قبل ما ان انا اقرر اذا كان في حاجه مشكله كبيره ولا لا. زي مثلا لو عنده ضعف في كف ايده، او ضعف في حركه ايده عامه، ضعف احساس في الصباع، في الساعد، في الذراع، المدى الحركي بتاع الدراع عامل ايه، نسبه الالم قد ايه، وعلاقه الكلام ده بالرقبه. يعني نشوف انه غضروف اللي تعبان مثلا وموصل لحد فين. لو مثلا الغضروف ما بين الفقره ال5 وال6 اللي هو اكثر شيوعا، عاده الالم بتاعه بيبقى واصل لحد المنطقه دي، ويكون المشكله في حركه كف الايد، او اللي هي ان انت تزق الحاجه بايدك كده، والضعف الاحساس بيبقى في المنطقه دي. كل غضروف بيبقى ليه مكان معين انت بتبقى متوقع ان يحصل فيه ضعف الاحساس وضعف الحركه. واكيد انه الصور الاشعه هي بتساعد كمان للكشف بشكل ادق. مظبوط، وعشان كده لازم بنجمع ال3: الكشف والتاريخ المرضي والاشعه زي ما دايما بنعمل مع كل عيان. رح نحكي أكثر دكتور عن موضوع آلام الرقبة، بس خلينا بالبداية نطلع فاصل قصير وبنرجع بعده لنتابع فقرات حلقتنا. مشاهدينا فاصل قصير وبنرجع لكم، ضلوا معنا. اهلا وسهلا فيكم مشاهدينا من جديد بحلقه العياده اليوم اللي عم نحكي فيها عن الام الرقبه، ومعنا حول هذا الموضوع الدكتور محمد فؤاد ابراهيم، استشاري جراحه المخ والاعصاب. اهلا فيك معنا من جديد دكتور. دكتور، بحديثنا عن موضوع الام الرقبه بدي اعرف منك امتى ممكن الشخص المصاب بالام الرقبه امتى بيوصل لحد لازم هو يروح يشوف الدكتور ويستشيره؟
الافضل بالنسبه للمريض ان هو لو عنده تعب بسيط او حاجه، وخصوصا في اليومين دول بيبتدي ما ياخد مسكن بسيط او حاجه ويحاول يريح نفسه قد ما يقدر، ويستخدم مثلا دهان موضعي او حاجه في الفتره الاولانيه دي، ويوم ولا يومين لقى نفسه كويس خلاص. وطبعا الحاجات اللي اتكلمنا فيها قبل كده بالنسبه ان هو يحافظ على وضع رقبته، لان الوقايه دايما خير من العلاج. يعني انا بالبدايه في حال شعرت بالام الرقبه ببدا انه انا اتخذ هاي الاجراءات، خصوصا لو الام بصيطه. تمام. لو الام شديده وحاده من الاول ومش قادر يسيطر عليها، لا ده لازم ينزل على الطوارئ على طول، يشوف دكتور يشوفه بصوره عاجله. انما لو الالام مزمنه والالام كبيره فهو لازم هيروح للدكتور عشان يبتدي يكشف عليه ويعمل له الفحوصات والتحاليل اللازمه عشان نبتدي نقدر نحط خطه العلاج. طيب دكتور، بالنسبة لطقطقة الرقبة كثير عالم يعني بنشوفهم بيعملوا هذا الإجراء بحياتهم، بيطقطقوا بيرجعوا على الجهة الثانية. ما مدى خطورة هذا الموضوع؟ هو ما فيش منه خطورة ولا حاجة. أنا زي ما قلت لحضرتك في تخصص في الطب الطبيعي اسمه الكايروبراكتور، ده بيعمل طقطقة للرقبة. بس احنا دايما بنخاف من الحاجات اللي هي ان في بعض المراكز ما هي بيبقاش فيها الكايروبراكتور ده كويس، فبالتالي بنخاف ما لهمش ستاندردايزد ميثود، فبالتالي لازم المريض يكون اتعمل له الفحوصات كامله ونتاكد ان ما عندوش حاجه خطيره، عشان لو اتعمل له حاجه زي كده ما تضروش، يعني يبقى دايما في الامان. طيب دكتور، شو هي العلاجات المبدئيه اللي ممكن يقوم فيها المريض او المصاب بالام الرقبه بالمنزل قبل ما انه يروح لعند الدكتور؟ زي ما قلت لحضرتك، مسكن بسيط، دهان موضعي، ممكن قربه ميه سخنه، بيتملي ميه سخنه وتتحط على محل الالم. ممكن ان انت تحدد حركه رقبتك عن طريق ان انت تلبس الرقبه الطبيه اللي هي بتخلي الرقبه ما تتحركش. دي كلها حاجات بسيطه وسهله ممكن تتجاب اوفر ذا كاونتر من اي صيدليه. وفي حال استمرار هذه الالام لازم بيروح على طول للدكتور. فورا الدكتور لازم يشوفه عشان يكشف عليه، عشان يشوف هي الام الرقبه بس. احنا بنتكلم لو هي الام رقبه، طب لو معاها دراع يبقى لازم من الاول، يعني لو الرقبه مسمعه في الدراع وعامله الام شديده في الدراع بطول الدراع مع ضعف احساس او ضعف حركه، ده لازم يجري جري على المستشفى. ده ما طيب دكتور محمد، وحضرتك يعني كطبيب مختص بهذا الموضوع، شو العلاج اللي ممكن انت تقدمه للمصاب بالام الرقبه؟ الاول ان احنا بنعمل الفحص كامل ونتاكد ونعرف ايه المشكله. ممكن نبتدي بالاشعه العاديه، وممكن بعديها نحتاج نعمل اشعه بالرنين المغناطيسي عشان نتاكد بالظبط المشكله عامله ازاي. الاغلب العام ان احنا نبتدي بعلاج تحفظي عن طريق ادويه وعن طريق تحديد حركه الرقبه، وخصوصا لو كان الام شديده. انا من الناس اللي بتحب ان لما المريض يكون في الام شديده ان انا ابتدي اعالج الالم الاول لغايه ما الالم ده يبتدي يتحسن، بعديها ممكن نبتدي نجرب في العلاج الطبيعي. انما لو شفت مشكله كبيره في العصب من الاول، يعني مثلا زي ضعف حركي، ضعف احساس في الدراع، ده في الاغلب العام هيحتاج المريض ده تدخل جراحي. والتدخل الجراحي زي ما اتكلمنا عنه هو دايما بنستخدم الحاجات اللي هي المينيمال انفيزيف، اللي هي محدوده التدخل، ومن فتحه صغيره وباحدث الطرق الطبيه، ان انت تعمل احسن حاجه للمريض من غير ما تضره وتديله دايما نتيجه ممتازه. وانه بتحاولوا دايما تخلوا يعني خيار الجراحه هو اخر خيار دايما الا اذا كانت في مشكله كبيره، لان احيانا كتير ان انت لو عندك مشكله كبيره انت دايما الجراحه دايما اخر خيار. انت بتحاول تجرب مع العيان مره واثنين وثلاثه، لكن لو فرضا المشكله كبيره وفي مثلا ضغط جامد على العصب، يعني دي حصلت معايا في كذا مريض بتحصل. بيجي لك مريض في حاله سيئه جدا وتعمل الاشعه الليبرانيه تلاقي غضروف كبير ضغط على العصب. لو انت قعدت تديله وقت وتصبر عليه وما تعملوش العمليه، انت كده بتضره، لان صحيح. انت ممكن العصب ده يتضرر ضرر نهائي، وبالتالي المريض بعد كده ما يخفش ابدا. يعني دكتور، ممكن الام الرقبه تتحول لالام مزمنه وعلى المريض انه يتعايش معها لباقي ايام حياته؟ لو الموضوع بسيط، لو الموضوع مزمن والمريض ما خدش باله من نفسه بعد كده وما حافظش على نفسه وما عملش علاج طبيعي وما حافظش على وضعه والكلام ده، ممكن الالام دي تفضل مزمنه ويفضل العيان عايش بيها بالسنه وبالسنتين والثلاثه ويفضل ياخد ادويه بانتظام، ودي ضررها على المدى الطويل اكتر. فدايما بنقول للمريض اولا الوقايه خير من العلاج، ان انت تحافظ على نفسك احسن حاجه، وان انت تعمل التمارين بتاعت رقبتك والتمارين بتاعت جسمك بانتظام. يعني بتعرف دكتور، انت خاصه بنمط الحياه اللي هلا صار عند كثير منا، كثير صعب انه نريح رقبه لفتره طويله، خاصه اغلب الاشخاص صارت تشتغل على الكمبيوتر، على التليفونات، تحاول تمضي امورها كلها يعني تماما، وهو زمن السوشيال ميديا الواحد تليفونه دائما بايده. فاذا النصيحه الاولى من الدكتور محمد هي في حال استخدامك لهي الاجهزه
بدي أعيد النصيحة اللي حضرتك أعطيتنا إياها بالجزء الأول من الحلقة، يعني بهدف التأكيد عليها أكثر دكتور. أهم حاجة وأنت بتستخدم السوشيال ميديا أو الكمبيوتر أو حاجة، لازم تحافظ على وضع رقبتك. حافظ على وضع رقبتك عشان تحميها. خلي الموبايل قدامك، ما توطيش كتير. لو عايز نفتكر حاجة واحدة بس من النهاردة من اللي احنا بنقوله ده، دايما خلي دقنك موازية للأرض كده. دي مهمة جدا. طول ما انت بتوطيها لتحت بتتعب رقبتك، طول ما هي كده انت مريح. فدي لو احنا نفتكر حاجة واحدة، نفتكر دايما دي. ودايما نرفع الشاشة، النوم بتاعنا يبقى مظبوط على مخدة مظبوطة، على فرشة مظبوطة، بلاش نوم الكنباية في البيت بالليل. ودايما نحافظ على نفسنا وعلى وضعنا، وربنا يعافينا كلنا ان شاء الله. ان شاء الله. طب دكتور، برايك طريقه الجلوس اللي انا هلا متخذتها، هل هي طريقه صحيحه؟ الى حد كبير. المهم بالنسبه للجلوس زي ما اتفقنا، اول حاجه دقني موازيه للارض، فانا باصص قدامي، باصص للحاجه اللي انا بشتغلها او للضيف اللي معايا او كده. الافضل برضو ان انا احاول اسند دراعاتي، ان دراعاتي تبقى مسنوده على المساند، لان انا لما طول ما احنا اتفقنا ان دراعي في الهواء، ده بيخلي الوزن بتاع دراعي محمول على الرقبه والكتوف. ان انا قاعد ساند ظهري للكرسي الاخر لورا، بحيث ان انا جزء من وزني يترمي على الكرسي، ما يبقاش كله انا كده وزني على عمودي الفقري. كده في جزء كبير من وزني انا حاطه على الظهر. تاني حاجه انا فارد رجليا قدام، تمام، ومخليها مثلا ممكن احطها على حاجه لو هطول فتره طويله، يعني ممكن احطها على كرسي صغير او على مسند صغير او حاجه. دي من الحاجات انا بنتكلم في الكلام ده بالنسبه للناس اللي بتقعد على مكاتبها بالساعات وبتقعد. ومن حاجه برضو اللي احنا دايما ننصح بيها، ما تفضلش قاعد على مكتبك على طول. كل ساعة ساعتين تقوم تشرب كوباية مية، تتحرك شوية، تعمل شوية تمارين ستريتشنج على المكتب، بحيث ان انت ما تبقاش يحصل لك تيبسات في العضلات. شكرا كثير لك دكتور على النصائح القيمة فعلا والمعلومات اللي قدمت لنا اياها بحلقة اليوم. الدكتور محمد فؤاد إبراهيم، استشاري جراحة المخ والأعصاب، شكرا كثير لك لوجودك معنا اليوم. أهلا بك. إذا مشاهدينا، فاصل قصير وبنرجع لنتابع فقرات حلقتنا لهذا اليوم، ضلوا معنا. يسبب التهاب الأذن الوسطى آلاما كبيرة عند الأطفال، وغالبا ما يرتبط الالتهاب بتضخم اللوزتين، ولكن تعد طريقة تشخيصه وعلاجه سهلة ولا تدعو للقلق، فلنتابع. يعد التهاب الأذن الوسطى من الأمراض الشائعة لدى الأطفال، لكنه قد يهاجم البالغين أيضاً، وقد يصيبهم بالصمم إذا لم يتم علاجه. وتحدث هذه الالتهابات بسبب تورم اللوزتين نتيجة الإصابة بميكروب ما، مما يؤدي إلى انسداد في القناة السمعية التي تصل بين البلعوم الأنفي والأذن الوسطى. والآلام الشديدة في الأذن تعد مؤشرا واضحا لدى الأطفال على التهاب الأذن الوسطى، فالضغط يزداد على الأذن الوسطى في وضعية النوم، ويتم تشخيص الالتهاب عادة عبر فحص الأذنين والأنف والحنجرة، ومن خلال الكشف عن طبلة الأذن، وعما إذا ما كانت محمرة أو منتفخة. بالنسبة للعلاج فقد يتم بواسطة بخاخ الأنف أو الحبوب المسكنة، ولكن إذا ما كانت الحالة بسبب عدوى بكتيرية قوية فيتعين استخدام مضاد حيوي. وإلى فقرة صناع الأمل، حيث تواصل مؤسسة أورينت للأعمال الإنسانية وبالاشتراك مع منظمة مالتي فيث ألاينز تقديم خدماتها الإغاثية للمحتاجين في الشمال السوري. تقطعت بها السبل وآل المطاف بها إلى أحد المخيمات بريف جسر شغور غرب إدلب. الحاجة هلال الشاهين من مدينة كفرنبل عانت الكثير نتيجة النزوح المتكرر وعدم قدرتها على تأمين مأوى يلم شمل عائلتها. وبعد إنشاء مؤسسة أورينت للأعمال الإنسانية بالتعاون مع منظمة تحالف الأديان مالتي فيث ألاينز للمخيم الخامس في المنطقة، كانت أحد المستفيدين من المخيم. نزحنا
لهون ولهون، يعني اللي عندها العولة مع هتضيع على حوالينا وعند التالي رجعنا وردينا نزحنا. وفي نص رمضان ضربت الطيارة واستشهد جوزي وولاد عمي ونزحنا على بليون، ومن بليون لهون جينا على ريف الجسر وما عنا لا مأوى ولا عنا شيء، وما معنا يعني شيء نستأجر أو شيء. عملنا هلا قصور عنا خايمين الحمد لله، يعني متقواينا فيها المخيم الخامس يأتي بعد أيام من انتهاء المخيم الرابع بذات المنطقة، تلبية لمتطلبات النازحين بتأمين السكن بعد رحلة النزوح ومعاناة التنقل من مكان لآخر، بحثاً عن الاستقرار النسبي، حيث استنفرت المؤسسة كوادرها لإنجاز العمل بسرعة وضمان تسكين العائلات المحتاجة واتخاذ التدابير الوقائية والاحترازية أثناء إنشاء المخيم ليتناسب مع شروط التباعد والتخفيف من الاكتظاظ في المخيمات العشوائية. اليوم 17 نيسان 2020 قامت مؤسسة أورينت الإنسانية بالتعاون مع منظمة تحالف الأديان بالانتهاء من المخيم الخامس لإيواء أهلنا النازحين الذين هم بحاجة إلى مأوى في منطقة ريف إدلب الغربي، وإن شاء الله قريبا سيتم التحضير لإنشاء مخيمات أخرى وجديدة لاستيعاب أكبر قدر ممكن من أهلنا النازحين الذين هم بلا مأوى. يذكر أن المؤسسة في سعيها لتأمين المأوى للنازحين والتقليل من التجمعات العشوائية في ظل انتشار فيروس كورونا في الدول المجاورة تعتزم إنشاء مخيمات جديدة في مناطق متفرقة ضمن سلسلة المخيمات التي تقيمها في شمال غرب سوريا، إلى جانب دعمها الطبي وحملاتها الإغاثية المستمرة. تتبنى المؤسسة نهجا عمليا بإنشاء المخيمات بشكل مستمر لتسكين العائلات النازحة المحتاجة للسكن، فبعد أيام من إنشاء المخيم الرابع أقيم المخيم الخامس وفق معايير تلبي احتياجات النازحين ومتطلباتهم. هاشم العبد الله، أورينت نيوز، ريف إدلب الغربي. بهذا مشاهدينا نصل إلى ختام فقرات حلقتنا لهذا الأسبوع من برنامجكم العيادة. نستقبل رسائلكم واقتراحاتكم حول الموضوعات التي تودون مناقشتها على الإيميل التالي. لقاؤنا يتجدد الأسبوع القادم.